محمد السيوطي. يا رب فوق الارض استرنا ما تفضحنا من المخاليف، وتحت الارض ترحمنا ما نشوف عذاب ولا ضيق. لو سمحت يا استاذنا. ويوم العرض تجبرنا بصحبه حبيبنا رفيق عليه الصلاه والسلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حيا حضراتكم جميعا وحيا منصه المؤتمر. بدر 25 يناير. الحمد لله على السلامة. القصيدة عشانك يا بلد. هل وشك ناحيتنا يعني؟ على حبك يا بلدي مفتوم من رضاع، ويجري في دمي رجولة وشجاعة، وأقدم فروضي بولاء وبطاعة، لو يمكن دهيني وقف يميني. أنا من ترابك معرفش المطاع، وخالف غرامك عيوب الصناعة. أنا لبت أرضك ووش البضاعة، وعادي في حبك أدخل دهيني. تعيشي يا بلدي لأصل وجودي، يا مصر يا أمي وأبويا وجدودي. أنا أروي في أرضي بدمي حدودي، وتفضل بلادي مرفوعة الجبين. بمد الأيادي بسلام وإخلاص، وهد الأعادي بطلق ورصاص. فداكي ولادي والأهل والناس، وترخص حياتي للأرض والدين. عشانك يا بلدي تهون الحياة، وما يفرقش عندي سلطان ولا جاه، ده عشقك في قلبي واصل منتهاه، ومعايا في حبك كتير عاشقين. ورايتك هتفضل مرفوعة لفوق، وبعد كل ليل فيه شمس وشروق، وكلك شهيدك بلهفة وشوق، وبعد ملايين من الشهداء جاهزين، وبعد ملايين من الشهداء جاهزين. شكراً. والغربة في الحاضر، الكلمة في الفكرة والفكرة للمشاطر، ومراحي محبوسة جوه الحروف لسنين، أيام تقول بكرة وحلم في المخاطر، مع شاعر الفيوم الجميل محمد ياسين الكاشف. منتشر علاج على الارض
نازل من السماء. ما انتش ملاك على الارض نازل من السماء. ما انتش عبيط علشان تتوه في الفرق بين عتم طريقك والعمى، بين الصراخ والهمهمة، الفرق بين التلمذة والمعلمة. خليك في وسط الموج حريص، خليك حسيس، ما تدوسش على قلب البشر وتكون خبيث. من بين شياطين البشر ابعد بقلبك، عوده دايما يعيش بعيون ملاك ويكون معاك حارس طريقك من الخطر. ما انتش ملاك على الارض نازل بالمدد، ولا حتى نازل بالرساله الملهمه كل الحقائق مبهمه. طب دورك ايه؟ او حتى تقدر تعمل ايه في عقول مليئه السيف وملهاش في الادب، في قلوبها جرها الحب وتبدي الجفا. احلامك انت محطمه، ازاي هتقدر على الحياه وانت اللي عايز فوق طموحك ملحمه؟ محتاج لقلبك كل يوم مليون نفس على قد ما تطول سكتك. محتاج هوا غير الهوا، محتاج لدقة قلب مليانة الدفى، محتاج لحب يكملك يتحملك في السكة والليل الطويل. انت اللي وحدك يا فتى، انت اللي وحدك يا فتى. يا ايها الولد الذي شفت الحياة في عيون صبية اتبسمت، عديت معاها من الحدود مسافات، وغرقت في بحورها بمزاجك واعترفت. ازاي هتقدر يوم تكون انت الملاك وانت الهلاك وانت المخلص لما تبدا في العراك؟ مشروع بطل واهم حياته للحياه، سافف ترابها ومرها، عاشق جمالها وسحرها، بيعدل عينيها اللي دايما من الخجل على كل شط في بحرها. يا غريبه ومسمسمه، ليه لما عيني بتلمعك بلاقيكي تايهه مسهمه؟ انا ضحكتك وانا دمعتك، انا اول العاشقين لقلبك، انما عمرك ما كنت لقلبي عاشقه ومغرمه، عمرك ما كنت لقلبي عاشقه ومغرمه. يا جمالك يا جمالك يا جمالك. طب بجيبنا بقى جمالك الحبيب الاستاذ عبد الله الخطيب. ضرب رابع يا استاذ عبد الله. ورميتني باتك، ورميتني فاشل. الحلوة في الوصف باتك، افرح وهيس، افرح وهيس، واعلف مقامك واملى جيوبك عزيز، واركب حصان الغضيز وارمح يا عم الازم. كانك فتحت الهويس، كانك ما تخافش ابدا من الميدان، اعلم صياغه من الكلام، اصبح كتابه على الحيطان زي الاغاني عن ياسين لما حب في يوم. هي قصه الحب ايه غير حكاوي عن اهاوي وشيش وبيش، أو تعيش جوا الأغاني وتنتهي بالحكاوي. ارمح وسابق خطوتك، ما تخافش، ما تخافش يوم ريح لا هتكسرك مجاريح، ولا واد بتبكي ضحكته، ولا بنت محتاجه الونيس، ولا شيخ
بننتو على الرصيف ولا وردة دفنانة فرضية المح وسابق حتى الرياح حتى الرياح نامت حتى الرياح نامت جابت في برد الشتاء في ايه عوقك بقى الدنيا رايقالك والحلوة في الدوها والحلو مش باين ما بقاش في شيء يؤلمك لو حتى مات السجر سكن الخريف بالمحل طير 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 وانطلق واجري السكة مفتوحة كل كل الغناوي ليك من ودنا مفطورة يا ساقية ناقصة صوت يا ساقية ناقص صوت يطلع يغنينا ماتوا الجناين ليلى يا حلوة قومي قومي واشكيله لفيت ياما كتير لفيت يا عالفاضي وندهت ياما كتير وندهت ياما كتير الخولي مش فاضي وندهت ياما كتير الخولي مش فاضي بعينين ماليها تخوت مجروحة من دمعة وقلبي صابه العطب وقلبي صابه العطب صبح البلح فصيص شكرا شكرا شكرا